Hi guys، كيفكم؟ جاي معكم فيديو حصري جدا جديد جدا. اليوم رايحين خطبة اختي، اختي هون رح يصير في خطب ان شاء الله. لا so yep، رح ناخذ عمتي، هاي النسوان اللي معنا. رح ناخذ عمتي الصغيرة ونروح. وصلنا على بيتها، هون بيتها عند. So رح ناخذها ونروح على الصالة، رح اورجيكم الصالة شيء wow. وعملنا make up وشعر بس ما صورت لكم، ما بعرف ليش. في اغاني هيك ما رح احسن اصور لكم. So yeah، اصور لكم بالحفلة ان شاء الله، لاني بس تليفوني رح يكون. بس love you love you صهدي، يعني خليني بس انا افتح تليفوني. طالعين بكره عيد ميلاد امي. عم بحاول اصور لكم فيديوهات vlog كامل بس ما عم بقدر. Sorry. هاي ميمي، هاي بيبي مخطوبة، مخطوبة ضعفانة، يعني خواتها عم يطلعوا من ايدها. تم تسجيل خروج من الدائرة. ما رايحين بسربيسنا ولا بسيارتنا، رايحين بسربيس عادي. اي والله رايحين على الحمراء باذن الله. على حقهم. ان شاء الله اليوم رح اصور لكم ان شاء الله، ادعوا انتوا كمان معي وان شاء الله رح اصور لكم. بس ابدا امي اليوم على حسابي على الحمراء. الحمراء هو مطعم كوكتيل وسلطات فواكه وطافة، واخذتها على حسابي لان هي مستحيل تروح وتدفع عن حالها، يعني ما بتصحى. So بتدفع علينا، so بدفع حالها. So انا اخذتها هدية مني وراح اشتري لها هدية عن محمود. محمود بعت لي حوالي بس ما راح اقبضها، هيك معي مصاري وبس. ميمي شوكولاتة وهون التلج. استني استني لك تفش حلو، لازم يجي عند الثاني، نحن ولا عند وهون ساعة باب الفرج. بدنا نروح على ساحة سعد الله الجابري. فورية. Yep yep، حبيت اورجيكم شوي. بالتلر عم بيقولوا كثير في تنزيلات، لازم نجي ونشوف، بس مو هلا، غير مرة، لان هلا منا فاضيين. رحنا وشربنا كوكتيل، ولكن صهري العزيز ما قبل انه انا ادفع، دفع هو، وشربنا على حساب صهري. على الاسف حكيت لكم صور، ما صورت كمان لاني عم يحكوا على العالم اللي معنا، يعني من طرفنا عم يحكوا على العالم، العالم هدوليك عيب اصورهم، فما صورت، ما صورت صور، حطيت لكم اياها. هلا رايحين عن بيت شو اسمه، بيت اخوه لصهري، نعيدهم لاني ما عيدناهم. So رايحين ونحن هلا بالجميلية. هاي الشكل بتجنن، طلع كتير بتجنن، طلع شايفين وسخ. انتو اكرم، يعني انتو كريمين، انتو اكرم، شو بيقولوا؟ الله يكرمكم قصدي. So yep، هيك اماكن حلوة الصراحة للأمانة يعني. حلو جدا هيك راقية الأماكن. هادي كافيه ميليسا، حلو بايت، ما بدي أبينهم عشان ما أسمع لي شي كلمة مو ناقصتي. So yep، الحين أنا ونصيبي، ما في نصيب، ما في حدا مع الأسف. رايحين مشوار، رايحين مشوار. بحاول أورجيكم هيك كل شي، يعني ما عم بصح لي أحكي، يعني بحاول العالم يضحكوا علي يقولوا عم تحكي مثل جذابة مع حالها، عم تصور وتحكي. Yep هيك لابسة هودي و cargo pant وخففت العيد يا عيلي. So yep بس هيك. هون أماكن فاخرة، ما بعرف نشوف عنا عرس. هاي انتي يلا كل شي سحبي، هطري بخلي لك عيد. وبكره في مصرات وانا بلا على كيفك. شو مراد؟ هون أماكن فاخرة يعني كويسة يعني. هون هاي جميلية، هاي المحافظة. Okay هون المحافظة، المحافظة، المحافظة ولا المحافظة؟ بس حلوة يعني، مبين هيك راقية وهادية جدا. اللوز اللوز اليوم حسيت انه ما عندي شيء، او لقيت ما عندي شيء، ما عندي شيء ذاكر انه ما في حدا بالبيت وهيك. So حبيت اصور لكم شوي. هون عم حمص توم وكزبرة وزيت، ما عم حمص، عم لا قليهم، لا ايهم. So yep، بس هيك. هون جوا بورجيكم ايش اسمها هاي؟ فاصوليا. وهي اسمه بندورة مكبوسة مغلية. مغلية. هي إيمونة، هي عندي كانت لأني هم في محل. So هلا جابوها وأمي تكمل شغلهم للفاصوليا. ما شغل سخان؟ So yep، شو بس ما في سخان؟ شو ما في سخان؟ هون عنا إيد الزميمي. استني بدي طري طري. صار ساعة حيطلع أغاني عم برقصة. هون عنا الأرض الحوش أو الموزع. هون في قدح بس ما بنستخدمه قدح، يعني مجلى بس بالحلبي. Okay هيك. هون أوضة الضيوف هي جدي، ما رح أدخل كثير هيك فحص لكم. هذا برادنا. وهون في أغراض وفي غسالة اوتوماتيك هلا معطلة، so ما عم نشتغل عليها، عم نشتغل على غسالة شو اسمه الحوضين. So yeah، اي والله هيك. اورجيكم برا كمان دم باب. هاي حارتنا الجميلة. هون في سمان دريك، هون بيتنا، بس هيك زعروبات زعروبات والحارة صغيرة. هذا بيت قدام بيتنا، فوق في عنا سطوح، بس هيك. هاي الطاقة عم تدمر. طفوا اشتغلتوا اوف. سحلة 5 امبير، 5 امبير هلا هلا امبير ونص، امبير فاصلة 2. ليزرية اوف، ليزرية 3 امبيرات 4 امبيرات كانهم. بس هيك اورجيكم مطبخنا اللي قد الام بعد شوي. مش هيك، شوفوا هيك، شوفي سريعة. طبت شو اسمه هاي فاصولية. المطبخ عم نطبخ لهيك هيك حالته، بس هو حبيت اورجيكم اياه قد ايه صغير، يعني بمعنى الكلمة صغير. So yep، فوق مصبوب 3 اوض وممر هيك مثل هالتقريبا، بس لهلا ما لم زرقاء ولا لم بلطة. So ان شاء الله مع الايام بدك اورجيكم هيك نظرة صغيرة عنه. هيك سطوح لفوق ومن تحت. Yep، هون في مونة هيك حسب هون هيك على الدرج. Yep، هذا هو البيت. و هون في حمام من عندي الخصيصة أنا فيه. وهون غرفة سقيفة من هون لهنيك بتطلع على المطبخ. بس هيك. في شاشة هون وشاشة هنيك، نحن بنستخدم الشاشة اللي هون. Baby، بتعرفوا انه ميمي كتير بتحب تصور؟ روحي. مبين من وجهه. هون في الغسيلات اللي حيرانين مين اللي يطويهم، لانه امي غسلت كل الغسيل سوا على هاي الحوضين فرد مره، ونحن اضطرينا نشتري كلياتهم، اضطرينا هلا ننزلوا كلياتهم. So مين رح يطويهم الله اعلم، هلا بنشوف. من هيك. ميمي ميمي دي حبوتك عم تسكت لما بدخل. هلا اشتغل بشعري. فرجع هيك مراية هيك، ما بدي اصور لكم عشان ما ابين انا. So yep، بس هيك. زو امي. راسي راسي امي راسي امي. صار لي ساعة اني حطلع غنى برقصة. امي رسمت فيها. خديك. اللهم صل على سيدنا محمد. 3 ايام تدخل 6 اشهر. ما صورنا هال 5 اشهر، رح صورها صورة كأنه هلا، يعني هلا صورة صورتين، وحدة عن 6 اشهر وحدة عن 5 اشهر. بس حبيت اورجيكم. Guys، امي اعطتني مهمة اني انشر هدول الغسيلتين على السطوح، so انا استغليت الفرصة رح اصور لكم كيف فوق على السطوح. مين على طبق غسيل؟ بابا çekiyorum bana ne والله كسمان. اعطيتيني 10 هدول واصور واضحة طبعا من غير شحاطات اللي فينا بين هون وفوق، يعني اكيد غير شحاطة. So yep، ليكو هي الشحاطة بنلبسها فوق هيك، بس بنص لهون، نحط هدول هون، بنبدل شحاويط. ليش بنبدل شحاويط؟ لاني فوق في ما بعرف شلون في محروق، ما بعرف. لا تعالوا شوفوا واحكموا، اعطوني رايكم. رح تخافوا من المنظر لانه هون بشوفوا كل شيء فيه، وفي غسيل ترى ها هون. So عشان نكون بالعلم. Okay، انا احط طباعة عشان ما ننفضح. Okay، شايلة هاي الشكل هون مصمم ليكون أوضة صالون، يعني أوضة ضيوف. Okay، بغض النظر عن كل الغسيل رح تشوفوه والأغراض والحبشكلات، طلعوا لي بس على الحيطان والسقف انتو. وهون هي الأوضة مصممة لتكون غرفتنا اللي ما رح نروح فيها، أنا متأكدة إنه رح نتجوز قبل ما بصير. هون هذا هو الممر هيك، الممر كله هون مصمم لتكون غرفة أمي، ويمكن مع حمام كانوا عم بيقولوا لا هون حمام، لا بدنا جوا ما بعرف. بس هاي الأوضة كتير كبيرة، كتير كتير كبيرة. اي والله بس هيك حبيت اورجيكم. ليكم هون جوارين، لموت جوارين. شي ناهي. وهدول الطاقة ليك لو حطها فوق رح يكونوا السطوح، رح يمد درج لفوق. بس ان شاء الله بس يصيروا، بس يحطوا له بلاط ويصبوه هون يصير كلها تمام. ليكوا بالارض ما حريقة شو هي ما فهمت بالضبط، so بتعبى الشحاطات منها لهيك هيك بنعمل. Hello guys، هذا الفيديو بعرف انه كمان للفيديو اللي قبله، بس هون عملنا بيض للافطار وهون جابت اللبن وجه. المهم هلا انا بدي اورجيكم ماركة بسوريا، مو اعلان مو اعلان، بس انا كتير بحبها، so حبيت انه انتم كمان تجيبوا منها وتحبوها، اللي هي هاي البوظة. لا هاي اطيب. وهي كمان في وهي طيبة. نفس الماركة اورلو اسمها، كتير طيبة. ليكوا شلون هي تبعتها الشكل، هي حق 3500. استني اورجيكم شكلها، تيجي بهالطريقة مجعلكة. هاي الطبق شوكولا، ومن هون بسكويت، ومن هون بسكويت، وبالنص لا حليب. ما بس مثل هاي. طرف تعالي واحد، طرف واحد بسكويت. تعالي مو مثل تعالي. هيك، طلع انا ليكوا هي طرف واحد هاي من دون بس. شوكولاتة. بسكويت. Okay بس من هون بسكويت ومن هون شوكولاتة. ايوه ضبط هيك. حبيت كثير طيبة، بس انا تدوب شوي، بدي اكل كمان. So جيبوا منها، بس حبيت انصحكم. هاي هي ليكوا طيبة. الساعة حاليا وحدة وهلا فقنا، وهلا عم ناكل بوزة شي عادي easy فطور بوزة دوقي. برجر بس. Okay guys، هلا اليوم خليت اختي امي مو اختي، اختي راحت جابتهم بس من عند هذا هون بركات، بس مو اللي بحلب، بركات اللي بالنيرة. So طلبنا وجبة crispy على اساس حادة يعني الزنجر و يا جماعة صوصات. Yep نفسي انزل على السوق واكلكم اكلات الشوارع، بس ان شاء الله هدول كمان ان شاء الله اول ما يجي يصير شتاء رح انزل واكل. بس حبيت اورجيكم انه سوريا عن جد اطيب شيء سوريا الاكل. هاي والله العظيم اطيب شيء سوريا الاكل، اطيب شيء الاكل، اطيب شيء. بس صراحة ما بعرف هلا حسب التشبيع، ممكن هي هدول يشبعونا كثير. عالكم زغالي لا يعني فهمتوا. بس مثلا هيك وجبة حقها 40000 على التركي ابدا مو غالي، يعني شيء 100 و 150 170 تركي. 170. ايه. إيه هيك وجبة بتاخذوها ب 170 تركي هنيك. So yep يعني الاسعار حلوة. Okay okay سلام. هي بس الي ولورين لاني ما قررت ما تاكل. اي والله. Hello guys، hi كيفكم؟ هلا طلعت على سقيفة، جبت من هالكرتونة هاي هي محضرة الطعام اليدوية، هي لها كمان هون عم بنركبها كنا، راح اغسلها واعمل فيها شو يا حزركم؟ مع انه وقت ما جينا على سوريا ما شفنا الحليب حرفيا، يعني بجيبوا حليب ليش؟ مشان يساووا مهلبية، مشان يساووا رز بحليب، جيبوا على قد الحاجة وبساووا وبس بيخلص. فهمتوا كيف؟ So yep هون في واحد ثاني، استنى، جبت 4 ظروفة اللي كان عنا نحن، بس ما بتعرفوا انتوا شلون هيك بنروح ما بنعرف. So yep هاي 4 ظروفة، وجبت كيلو حليب. صارت الإضاءة أحسن يمكن لازم أشغل لمتين. So yep هون جبت كيلو حليب لأني ما في حليب كرتون، بتلاقي إني يمكن في بالمولات، بس هون بعيد، ما في مولات هون جنبنا، في بس بعيد كمان يعني فهمتوا؟ So yep بتمنى تكونوا فهمتوا علي. سريع التحضير. Okay هاي هي. So هلا رح اسوي، رح اجلي هاي واجيكم، شو رايكم؟ لاني ما على سوريا لهلا ما دقته لل ice coffee ابدا. So yep. Okay هلا بعد ما غسلت ونظفت منيح رح احط الشكه ورح احط الاربع ظروف ورح احط لها الاربع ظروف ثلاث ارباع الكاسه مي او حتى كاسه، يعني هو على المقادير حسب، يعني لازم نحط لها كاسه، بس انا احب تكون شوي ثقيله شوي، ممكن احط لها ثلاث ارباع كاسه، هلا بدي اشوف حسب. واذا طلعت فيها بعملها على الخلاط اليدوي، ما بعملها على الكهرباء يعني. هلا هو واحد ما في كهرباء حاليا، هلا ما في كهرباء، بس عندنا طاقه يعني فيها شغاله طاقه. اثنين انه يمكن ما تصدقوا بس نسينا نحن مضرب الكهرباء تركيا، يلا في ناس تركيا مع الاسف الشديد، يعني نحن لو ما رح نروح بيتنا شو كنا رح نعمل ما بعرف. فيها كثير غاز وبس يجي واحد ان شاء الله بس يجي. Okay هيك ليكو كاسة المي عرفت شوي منها فاضية. بسم الله الرحمن الرحيم. رح احط لها سكر، كنت ما رح احط سكر، انا هون سكر. Okay رح احط معلقة معلقتين سكر، شو رايكم؟ هاي تنتين خلص، عشان امي احط لها شوي يعني امي ما بتاكل، ما بتشرب شغلات مرة وهيك، انا وياها العكس، يعني بالعكس بنشرب كلها مرة وما مرة وهيك. وهاي هون استنى شوي هاكو وجهكم. طلعت عملية جدا فاشلة، so انتقلنا للألماني، عم نخفف الألماني. So yep okay احسن بكثير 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 بكثير. رح احطها واجيكم. Okay بعد معركة جدا طويلة مع هي، so هلا صار فينا اتوقع بدنا نحطها، رح احطها هون. Wow بايت حبايت لون غامق مثل ما كانوا شايفين، ما كان شايفين. واحد لاني ما صارت رغوة over، اثنين لانه دنيا، اثنين لانه القهوة ثقيلة، so ضلوا صار لها غامق لاني لازق هاي. So easy. هلا هاي استرو كولا هون طيبة. بطلوا هاي لك عادة ما في ولا دولة ولا في بلاد. إيه، جيبها دي. إيه، جيبها دي. بسرعة، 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 بسرعة. بيبي حلو صغير. شو؟ ليكوني على المنظر شو حلوين صاروا. ناي، أنا بدي كنتي امور، كنتي شطور. okay خي ميمي خي. طلع اول شي على الايد. لا لا. لا لا تهبشيها، لا تهبشيها. ايوه هيك من هون امسكيها من هون جنب. ايه. يلا ها كلي، سلبي سلبي سلبي. انت تدخلها قعدت تنصدم ليش. بدك بدك. oh my God، سلبتي شي؟ طيبة؟ طيبة عمري. طيبة؟ طيبة. رح اورجيها لميمي هاي البسكوتة، شوفي شو بس طلعوا لي على نظراتها. بدك؟ خديها. ما تحسي تأخر. طلعي. سحبتها من محل. هي الي هي الي هاتيها. لا خلص خذيها. خذيها خذيها خذيها. ما بتقبل لك بسكوتة بايدك. خي خي خي. ايوه. الشوكة. طلعوا علامات الجريمة. ازاي؟ مين لك سوالف انتي؟ مين لك سوالف؟ هي تعودت تشرب قهوة عادية، ما بتعرف. ايه الدواء بمزح. كولي اللي سكر على القهوة بعد ما شربت قهوة ميمي دغري ليكو سكرت على القهوة. هي نايمة. لا هاي فتنة من هاي. يا ربي مالي مشغلت لكم فلاش مشان ما تفيق. بس على هاي ها ليكو ليكو حوالين مثل ما انتو. wow. okay guys، دلوقتي رحت، مو رحت، بعتت ابن عمتي يجيب لي شاورما. هو بعته يجيب لي بيتزا بس جاب لي شاورما. قلت له لا بيتزا لا شاورما، هو اختار شاورما بس كده ما عرفت بصراحة. وجايني معاه دبس رمان، هي اول مرة هالشي بصير هون بسوريا، ما بعرف. so yep هلا بفتح بورجيكم اياها. هي مسكرة بس حاكل لي لقمة بورجيكم اياها. جد wow، جد كتير طيبة. هاي من بركات هون بالنجف، كل شي بركات يا جماعة. بركات بالشعار، فرع الشعار بتعدوا من جنبه الريحة بتسطل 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 ريحة. طيب رح جربها هلا مع دبس رمان. بعد تجيب لي كولا. هلا اجت ريان جابت لي استرو، هون حطيت دبس رمان، رح دوقها. يلا بسم الله. هي طيبة بس هيك شي غريب جدا غريب.